العشق، هلا بالروح. فتحت بالتيك توك وبالانستا. بنات اعذرني، وجهي بالضيف شنو؟ والله انا ليش ما افتح بالانستا؟ الوجه طالع، وجهي الشوب، الشوب يعني تشوب بالعراقي. ايه اصله ده، ايه الخشه دي؟ اصلا الخشه دي بقد الفستقه بالحقيقي، ورموش عندي طالعه هنا بلاش رموش. اين الحواجب؟ والله خاله طقه مال اقلام وظلالات وحركات ومسكارات وكلش طوخ، بس هنا من سبب ال ring light. الناجح يرفع ايده، هي الناجح يرفع ايده. هي من الحبايب نجحن، اعطيكها بهالهوله هسه قبل محرم. خوش، اليوم اخت جوجو بدها تعمل هاي الدجاجه. بنات، هم شايفات هيك دجاجه بالعالم؟ عليك الله، هاي شنو من دجاجه؟ بس بعد، بس بعد، والناجح يرفع ايده. اصلا احنا بنعيده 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 بنعيده. انا جبت دجاجه منزوعه العظم، طلعت لي هيك. هاي هسه حمديه بعد الدايت هيك صايرة خايبات هيك. كميل الله غير هسه، لا غير حمديه عود لابسه، تلقين كورسيه ومضببات، تلقين بعد الدايت خلصانه 20 كيلو، تلقينها هيك. والله لازم. ايوه، هي ما بتحكيك، بس انا حاسه. انا طلعت بواحد اخ الناجح الواحد. هاي ناجحة، والناجح يرفع ايده، هي والناجح يرفع ايده. هي انت اخت الناجح، شنو السالفه؟ واحد يعني اخو الناجح، التسعة اخت العشرة، شلون؟ انا نجحت وكم بعد اريد الناجحات، اريد اعطيك هالهوله هسه الكن ولامهاتكن، قرة عيون امهاتكن الناجحات، قرة عيونكن، قرة عيون امهاتكن، كان الامهات التعبانات، مو انت حسباتكن بس انت التعبانات. اليوم هسه تلقيها عليك يابس، تروحين للدوام تدعي، من ترجع تدعي بالمراجعة كل ساعة اقرا وادرس، وتطبب ليش بالليمون وتطلع بالبرتقال بالمراجعة، وتطبب بالحليب وتطلع بالفيتامينات، حتى بس تجيبين درجه وتنجحين. والناجح يرفع ايده. هي اصلا احنا مش نعيده. هي ادعي ننجح. لا مو نجحتن، شو وقت نجحن؟ تهم بعدك نتائج. تعال طلعت يا جوج، شو يتحمل يا ابو؟ يتحمل من ضيم وقهر 24 ساعة ادعيك. كان يوصلون جهال بذيك المرحلة بعد حتى الدعاء خلصان. ادري شنو، مو استلمت النتيجة، بعد شو ادعي؟ يا خيك يا ربي دخيلك. جوجو، خلينا نسوي تحدي، منو احسن تفاعل، انستا وتيك توك؟ لا، التيك توك. بنات التيك توك شنو هاي؟ الانستا نايمين ملتهيات بالسفر والطلعات. خوش، والتفيك نعم، امهات التك ضيم وقهر، قاعدات 24 ساعة لازمات التيك توك. عمي بنات يريدن يسوون تحدي وياكم امهات الانستي، انا اقول انت تربحن، والله انت تربحن، وابصم بالعشرة واحلف، وحتى لا ما يعني عندي ثقة، ما ادفع كفارة ولا اصوم شهرين، حلفاني صحيح. يقول انا خلينا نسوي تحدي، خايبات انت النايمات، شو يسوون تحدي؟ وش انت ما بيجن الحين، لا تعلقين لا تحكين، بس تنتقدن جوجو، البعض مو اكيد. اي ولا بعدنا نايمات، هي مدللات مهيصات، امهات التيك توك مشلوعات القلب، قاعدات من الصبح. خلي اعقم من الدجاج، معقم شيام اصلية. خوش، اكثر وحده تستهلك معقمات. خوش، وحدتهن هسه خبزه الخبز ونظفت البيت ولفت الجن الجدر وسوت الجن كيكة العصر، بعد عدمينا شربني، وبعد شاي العصر عدمينا شربني. حب حب حب، خل اروح بالتيك توك، شوف اروح يجي هنا نازحات. اي والله نو، بعد بالكعبة. لا قالت لك شيرة عليك الحسين، بعد 1000 share. هستوني فتحت، هستوني فتحت هنا active، هنا حديثات، بعد النشاط. جماعة الانستا هسه وين؟ ما بيهن حيل يحركن اصبعهن يحركن راسهن، يجن يسوون الجوجو هيج، هنا نشاط وحيوية ونوتيلا وقوه وحياه. راح بعدني يا الله جوجو، انا زعلانة يمه، قولي لي شو اسوي؟ اريد ارجع البيت وما يقبل يرجعني. بنت خلينا نجيب القهوة ونقعد. okay، وكان حمديه جايتني على الغداء، بصمتها الساعة 1:45، وهي مسويه دايت لازم مثل. منو طبني؟ لا بعد مو حمديه هاي. وكان واقفا، بس لا جوني خطار. عم الخطار بركة، بس كافر كباتي حتى ما اقدر اركب. بالقران اليوم انا وقاعدة اصلي. ادري كافي كافي، بيت الكرم عمره ما خرب. واقفا. خايبات، واحد وواحد واحد بقيت بالعدسه وكان ما ادري منو، وكان ما ادري منو، بالقران واحد ولا جوج مسوي. عباس، قلت له افتح الباب. اسمع اسمع اسمع، كافي. لا. يا ناسي هذا اللبن، شوف حظه، شوف حظه وجيبي. ناس اللبن مو موصيه من توكل، هذا المندوب ناس اللبن. اسكتي، مو وصيت هسه لبن وحبشكلات. ناس اللبن يا حسبالي ما ادري منو. وكان حمدية الساعة 1:45 البصمة. قولوا خوش خوش. قالت بس 2 وصل الاكل جاهز. قلت لها صدق كذب، دجاج عتمة اليوم يستاهل بقش. دخيلك ابوي. وين group جوجو؟ صدق وين النات group؟ انا عندي group بنات ما بس بي، من وين الفلاتر راحت من الفيس؟ بلكي الله يرجعها. ارجع بس هسه نقطع الدجاج هم هم. يلا اريد هسه تقول لي يلا يلا على السريع، لا تصيرين فاهية. خبصني خبص خبصني، شلون العمة تخبص الجنة؟ اريد اليوم تخبصني خبص. خوش انطيك القهوة اول شي نريح الدماغ. شلون نسوي جاي هم هلا هلا بيه. خلينا نقعد بالقاع ناخذ الغراض. اوفن تعالوا خلينا نحمس ونقصقص. والله كريم اقول هاي كم دوب نطبخ؟ لا جديات، كم دوب نسوي غدا وعشاء وريوق؟ يعني ترى هم بزعنا، والله العظيم بزعنا من الاكل. الانسان ليش هالقد ياكل؟ يعني المفروض وجبه باليوم، ترى ملل، ريوق وغدا وعشاء وورا العشاء جوعان، ترى تحس ان الملل. هاي منو؟ كافي عمي جولات. يلا والله هسه انا شكون جوله دخل اول شيء شويه اشبع من الحبايب حكي. والله ترى كلش ملل. يعني انا لو علي اجيب جبنايه وشاي ودبس وراشي، والله دبس وراشي جبن وشاي، كل ما اجوع اخدر الشاي، اسوي لي لفه، اسوي لي شويه. خلي اشوف كم مربى سويتها. وقفا همين صعود. تعالوا البنات، وشن شلون سويت مربى؟ بس هسه راح اشوف كم مال تفاح صورتها، راح انزل لكم اليوم مال تفاح. لا اذن سمعت ولا عين رأت. بس شوفن، بس شوفن، بس بعد منو بيك تسوي هيك مربى تفلشها. بعد بس تخيلن المربى شلون هي، وياها قشطه بالماعون، قمر عرب، زبد مملح. باعن بنات عاينن زين، باعن باعن النداره، باعن. خل اشوفكن، ما مصدقه بروحي مسويت لي شيء. باعن شلون مربى، لا تريده طرشه بالعنوان تزكن. خوش غير حاضر تفليش. يقول جوجو كل شيء ما تدبر. لا دبر دبر، بس بالمزاج. مزاج رايح اسوي، مش رايح يخرب الاكل. اصل الاكل مزاج، اصل الاكل نفس. خوش ده كافي. ايش جايبني بغبغاء بس اعيط، ما جاب لي شي بيحاول. ايش خبصتني؟ ايش قد عرم اعرم اعرم، والله العظيم اعرم. ماكو شي بيحب هاي الحياة من ورا الزلم. ايش؟ تدري انا لابسه بيجامه ولابسه فوقها شادر، كل شي يصير الا الشرف. احنا ما بنملك شي بحياتنا غير الشرف. اي والله. واقفين قاعد يغمز ويلمز. نعم يا الله. هسه اذا قطعنا الدجاج شو نسوي وراه؟ تقول حمدية اليوم تتغدى بمحرم. هشبيش العم على كيفك. والله خابرتني قبل لا افتح live، انا ما قلت لها راح افتح live، لان بس اقول لها راح افتح live تقول يعني ماكو غدا. قلت خابرتني قالت لي الو، قلت لها الو، قالت لي يسلم هالصوت الحلو. قلت لها طلعي لي بالمفيد، شو تريدين؟ تطقين الغدا يمي؟ قالت الزلمه اليوم ماكو على الغدا. خوش ما راح يجي على الغدا لحد باكر يلا يجي. قلت لها خوش. قالت شو مسوي؟ قلت لها ذاك المطبق الدجاج. انا ايش حسبالي؟ حسبالي ما تجي وفيق، كان غير واحد يفيق، هو ما اقول لها لحد هسه ما طبخ. قلت لها ذاك المطبق الزين. قالت لي يعني سويتيه؟ قلت لها بس بقى اقلي الدجاج واطبخ التمن. قالت خوش. قلت لها شو وقت البصمة مالتك؟ قالت الساعة ثنتين الا ثلث. قلت لها تقريبا المدة راح توصل بها؟ قالت بال2. قلت لها تلقين الاكل على ميز الطعام. هسه حاليا ب1:41 دقيقة، يعني هسه بصمت دقيقة، يعني بصمت خوش. وحاليا انا بس هذا بسرعة يستوي لان ما ابي عظم. تقولون خوش رايحة نقلب شوشو خوش. حمديه قلبها طيب، دعت لي ابني نجاح. كاش مالنا انا خير ما ادعي لولدشن وجهاتشن ما تنجحن لوني ما انذكر. اي والله حظ القبايح بالسما لايح وحظ الملايح بالارض طايح. وموت ببخت، عيش ببخت، مقرود يا ما عندك بخت. ادعي لكن و24 ساعة فاتحة زيجي واخابر بالحجيه، ما فد يوم وحده طبت وقالت لي حمديه دعت لابنك ونجح. ها زموا وربعك الشموا، شو هو الحظ وين نلقاه؟ هاي من حمديه وقيسن الحظ، هاي قدام شخو شفت الحظ؟ اي جوجي شفنا حقك. انت من بغداد؟ إيه انا اصل السويد بس مستقره بالعراق لان الزوجة عراقي. إيه البابا عراقي والماما لا، الماما حجية، ها صدق الماما عراقية والاب سويدي. اي والله لا بنات، بسم الله الرحمن الرحيم. شنو هاي؟ فشه ما تطلي وكان واقفين بنات شلون تتقطع، شو هماتي هلكه هلكت هي. فكروا جوجو، لازم تستخدمين عقلك. اي لازم. خوش ولا جوجو طقي الجدر هذا بعد العقل. شو هي المهندسه بس بالدراسة غير بالعقل. اي والله اي والله جوجو غير هي وبس بالتفكير. جوزيف مو جوزيف، اي جوزيف لبناني. انا احب اتكلم على ابوي، ابوي من امي وابوي. جوجو احلى وحده بعد قلبه بالقران. لينا تحبيني تشوفيني هيك، والما يحبني شوفتي اهواد مو هيك. اوفن بنات، خلينا نقسم الدجاجة على عدد افراد العائلة. احنا عندنا تريزا وايد تحب الدجاج. اوفن اوفن بنات طالبات، ما اريد تدققن بالتفاصيل. ابد ادعي لي جوجو انجح نتيجتي باكر. ليش مو اليوم ما استلمتي؟ اوقفن خلي اعدلها. اول مرة ادخل على البث صدق ايش عجب. اوقفن بنات، احب في الله والله. شكرا حياتي جوجو، انا نجحت يا بعد قلبي. الناجح يرفع ايده، اصلحنا له مش مواعيده. اي الناجح يرفع ايده، اصلحنا مش مواعيده. يقول لي جوجي انحضر البث اذا سكينة، خل اضمها هيك طبعا هيك هيك زين، هيك زين ما ينشاف. عينه بالتيك توك. وين وصلنا احنا؟ سنة 25 بعدك تدقق على التفاصيل. بعد قلبي قاعدة اطبخ ديال للرجال والسكينة عمي ما تفيدك. هاي ترى هي شكلها السكينة بس هي ترى مو سكينة ابو التيك توك. اي يعني ابو التيك توك وش اسمه ابو التيك توك؟ خليني احكيها عادي، اتكلم معاه انجليزي. عيني ابو التيك توك هاي صح هي شكلها سكين بس هي مش سكين. ابا هسه اي واحد ما يصير بيه شيء لان عمي ما تفيد بس منظر. فعادي تسمح لي اسوي دجاج العائلي عادي ترى. اي معود وين بدي تشوفني وانا وجه واحد مو زين؟ لا اباد وجه دوك وين خبلتني، ما تقول لي ايش بيك بالقران قاعدة احس ما تصير. انا دائما اجيب سكاكين ويومين ويعمل، ليش ما اعرف شنو السبب. عفوا بسم الله الرحمن الرحيم. انا بس قلت لها ليش يجي الدجاجة؟ انا رديتها منزوعه العظم مو منزوعه الكيان. حسبهم غير كيان. احنا ما نحكيك في السياسي ولا في الدين ولا في الشيء، احنا بنحكي عن حمديه والاكله خوش والزلمه الخاينه. هي والزلمه الخاينه انتو منو؟ هنا منو؟ هنا لسه هنا تك تك اقول هنا حلوة طار. جوجو احنا نفوز على بنات الانستا بدون نقاش. هاي انت صدق تحكي؟ ترى انا فاتحتها مجاملة بيها. اي والله اصلا انت الاصل، بس ليش انت الاصل وباوع على الفصل؟ شو راح تسوي؟ مطبق دجاج. اي جوجو عادي تسوي دجاج فوق كل ما نسميه مطبق عادي. انا لو علي عادي، بس حمديه جاي تتغدى يمي تفضحني فضيحه. خل اخلص. اكفن هناك يرفع ايده. اصل احنا مش مواعيده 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 مواعيده. الناجح يرفع ايده. اصل احنا مش بمواعيده مواعيده مواعيده مواعيده. سكينة ضيم ايدي حد منها. الناجح عيني بعد ما اجيبها منزوعة العظم، شو ما بيها. واقفة بنات التنأمين هنا يمكن لا سيم كارت ولا شيء. إيه صار الصوت. احنا وياك من ايام النظارات ناكل المعروف. والله لو ناكل المعروف ما افتح يمكن، بس انا عامله حساب للعشره، والعشرة مدهوني اللي علمني اللي حرام. ويا طير يا مسافر لي اخذ له هذا الجواب. جوجو احنا وياك اي والله لو بالقران ما احكي عليك. نعم شوفني فاتحة متحملة هاي الشهرة زي الزفت. تعال شوفيني عمي هنا صدق سويديه، هنا سويديه وبشدي اللي هنا صوماليه صوماليه. ايه كافي سطرتني، جايب لي سطره للبيت ناقصاني. اسكت، جايب لي سطره. خلاف حسن خشي بهن بي ريشي يا طير يا مسافر له. وكان هاي شنو هاي شلون راح اقليهن ذني؟ اخذ له هذا السلام ميت حبيبك قل له والليل. قلت خل افتح الشقة قبل محرم اول 10 ما افتح، شوية زحمة خاف اغني شي، انا ما اسيطر على روحي. خل افتح لهن هسه. صن النهار السلام قل له حبيبي مسافر بس لا يجيني بمكان. لا وكان يانس هذا بتدي شوفهم باعن. هاي هنا هاي الحمديه خوش، هاي الزوزو خليها، هاي العبوسي، بس احنا زي ماكو. هذا كله التريزه الباخرة بعد تريزه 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 تريزه. ايه بعد تريزه. هاي عمو خير من الله. تعالي خلينا نغسل الديار. تعالي نجلس نجلس مع بعض اليوم. ومنين جابوك يا مش كربلة والشعر كاره والقعد لقاتله. تعالن تعالن ما اخذتشن وياي في كل زمان ومكان. من يدعوك عبود المعضل لدخول الحجاولة؟ يا خالدي شغل كذب. عبود المعضل عمي قعد راحة دخيلك ربي. جاي يسوي دجاج، شنو جاي؟ معضل مضلع. عبود المضلع. خل اسوي شو يصير. يدعوك لصعود الاستضافة معضل. يا طير يا مسافر له بلغ له هذا السلام، قل لك حبيبك قل له. هاي حبستنا شنو السالفة؟ راح نبقى هيج في البيت. انتظر العطلة يوم يوم. يا حظك يا جوجو، يا حظك يا جوجو. بعد بنات اريد كلمني تغسلن الدجاج، جلفنا جلف. خوش؟ اعلمكم طريقة غسل الدجاج. اوقفن هنا، تعالوا هنا. اي طريقة غسل الدجاج، تجيب الدجاجة هاي تقطعنها مطع، باعن هيك شنو سمن بيشن ما بيشن حتى البكتيريا تروح. بسم الله بسم الله. خوش هو يلمع لمع، باعنا شلون؟ بس انت مهم هيك هيك هيك، وكان هذا راح بيد استوى، ماكو داعي بعد اسلق، راح بيد استوى. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. يلا هيك باعن شلون راح بيدي فتفت. وكان بنات هسه بعد تشوفون فتفت راح. يا هيك تستوي مثل كان الدجاجة بعد لها حط وبحط. شو هاي كلها صدر، شو وين الفخذ؟ وكان وين الفخذ؟ وين الركبة؟ شو هاي كلها صدر، بدك تنتبهين؟ وين الركبة؟ وين الفخذ؟ وين الزند؟ والله شو نظيف المعلمة. انا اشيل الجلد حتى ولا اكون ريشايه. هلا اغسل الجدر اطبخ بيه. هذا الجدر خوش يطلع الاكل. جوجو تسيلي. البس اسود. بعد شلون؟ الله ياخذ حقه من يونس. اقول لك صار بثين، هذا من يونس؟ بس قولي لي شو مسوي لك هذا يونس؟ صار بثين تتحسبين عليه من يوم يونس ابن شمسيه. خيي انت ام يونس ابن شمسية ذاك البثهم الحبايب، مو انت الموجودات نفسها؟ بس قولي لي شو مسوي لك؟ وسه افتح زيجي فتحه واشرك شرقي. بس قولي لي، ترى اذا خايفة تقول بس اني هي بالثامن طيارتها، بس لا انحبس بالعراق ابو الحرب. قلت لها شنو؟ شنو تحكي انت على العراق؟ شنو هاي سوالفك؟ تقول بس لا اني انحبس هنا، قاعد تحكي ويا جهال هذا هنا كله حروب حروب. قلت عمي احنا لا عندنا حروب ولا شيء، احنا بلد امان واستجمام والخيرات. كانت تكرفين من خيراته وتحكين عليه من دهر صابر. قلت لها ما في، ما يغزر. كان قلت لها بيما يغزر؟ احنا العراقيين بيما يغزر زادنا؟ ما يغزر زادنا، اي زادنا ما يغزر. شلون زادت كنا للعيال ما يغزر؟ قلت لها عمي على كيفك. تقول انا راح انهبس هنا بالعراق، حنحبس. قلت لها عمي على كيفك تنحبسين؟ قولي يا الله، انت طيارتك بالثامن تخلص الاجازه. قلت لها قولي يا الله، راح انهبس هنا كله هلو هلو. قلت لها يا هلو يا بي اخ، ودي اعضها عضها هسه ما معضوضه بالمعاضي، بس شي عضنا حتى اسناني تتكسر من كثر ما جلدهن مشدود شد. خامو مثل جلودنا كان هاي الدجاجة المهريه. انتو هرب انتو هرب. قلت لها يا عمي احنا لا هرب ولا مرض. قلت لها احنا بلد الخير والخيرات، بس مين من شو اسمه يغزر هرب هرب. من هسه شايله تريد تفلت، تقول انا بالثامن طيارتي، انا من هسه اريد اروح مشي الكينيا. قاعد اريد مشي مشي اروح الكينيا. ده صعب، خايفة على روحك علينا؟ شو احنا ما نخاف ابد، سباق اصلا ولا نخاف، هل بس نخاف. تقول اريد اروح مشي مشي الكينيا مشي. تقول لك خاف ابقى هنا سنتين عقدي، اريد اروح هناك، خاف يتزوج اليكس، اليكس رجلها، خاف يتزوج ياخذ مرة عليها. بس مع السكاكيني كان نفسي اعرف قد ايه حبيتني وفكرني ولا خلاص يا غالي نسيتني، من يوم فرقنا وانا بشتاق ليك. بنات بالقران كلهن ماركات، كلها برستيج، هاي الماركة زينه، ما اعرف ليش يمي يصير بيهم. خلي تروح روحها بلا رجعه. جوجو دلال مدللتها وتريد اليوم قبل باكر من عندك. اقول بعد احسن حتى ابقى بالعراق، لا اريد اليكس ولا جهالي. ابنها ما يقدر يحكي وياها، تقول له انا امك اريد احكي كلها عواد شارع، حتى ابنك ما جارعش، مو زين جوجو جارعتك. يمكن اليكس اخذ الفليسات وتزوج بيها، ايش مدرينا؟ تحول له بالفلوس. اليكس اليكس يمزلمه يتامنون. انا ردت الزمها اعطيها محاضرة والله، بس بعدين قلت انا ماني مدخله روحي، انا اريد افيد بنات بلدي. خوش ردت الزمها اقول لها انت وين فلوسك هاي تشتغلين بيها تحوليها لالكس؟ صدق تحكين؟ وتخيل اليكس هسه تلقيه ماخذ له وحده ومخلف منها بهالسنتين، انت يا مأمنه للرجاله زي المي في الغربال. بس بعدين قلت هم المدخله، خل انفع بنات بلدي، انفع تريزا ما نافعتني. اي ردت اتدخل انا الا شوي، ردت افلش العلاقة الاسرية بيناتهم الا دقيقه. من يعرف والله هواي حسابات باسمي بالتيك توك، بس اني لازم اشوفك الحساب. هيفا وهبي ما مسوي الحسابات اللي قلت. خوش كريستيانو رونالدو ما مسوين حسابات بقدي. خوش تقولون خوش. يما دخل العدل ال live يمي، لا ولا مسويها انسى ما باوع بعد. اي كريستيانو ما مسوي له حسابات بقدي، الف حساب بقدي. ادري شو السالفة، دجاجه مخالفة شنو هو اي اصله ده؟ شلون؟ ادعوا لي بسادس. اقول لك اذا وضع امان راح اروح لك الكربلاء. خوش امهات السادس رايحة تتشري الكربلاء. حمديه شو تقولي؟ شنو رايك اليوم ورا الغداء نروح للامام الكاظم ندعي للحبايب؟ لو انت ما تدعين بس لروحك تستحلفين الدعوة الهن، اذا تقولين ايه قدام هسه الحبايب واشهد ان لا اله الا الله ومحمد رسول الله وعلي ولي الله، انه انا اليوم اروح ازور وادعيكن. خوش يلا اليوم اروح وادعيكن اذا حمديه قبلت. يلا قدامكن. نلبس عبينه ونطق تاكسي خوش يودينا للامام ب 4000 دينار. خوش يا حبايب. وهناك نشبع زيارة ونعلي الحبايب. انا كل مرة تجي ماما اشوف وش قد حبايب قاعدات لازمات ملازمهن يقرن جوا بالصحن يستبركن، بالعافية عليك. يمكن كلها طلع النيات والله. خوش امهاتهم خطيه قاعدات بصفهن، قاعدات بالملازم ويقرن. فشو تقولي اذا هاي نروح ندعي للحبايب امهات السادس، شوي الاسئلة صعبة هالايام، خطيه راد لهم دعوه. خوش، اذا okay، اذا okay رقم 1. خل اغسل وجهي شنو. اذا okay رقم 1، اذا لا رقم 2. ايش حدش كتبي رقم 2 يهجمن عليك. رقم 1 بعد شوف كلهن يقولون رقم 1. يلا نروح نتحزم ونروح انا وياك. ايش عندنا؟ الجهال ما عندهم مدارس، معطلين، الغدا وجاهز، نطق الغدا ساعة 2، ساعة 3 نتوضا ونروح. ها والله العظيم قدام الحبايب اروح اذا قالت اي، بس وحدي اروح شوية اخاف. جوجو تحس بينا الاسئله، والله الاسئلة صعبه، يقولون الاحياء صعبه. اريد ادعيك يكون يساعدوكم بالتصليح. وين الله امهات السادس كون كله هيك يساعدون من كثر الاسئلة الصعبة وما ينقصون هواي. ها عندنا امل بالتصليح. تقولون خوش رايحة نقلب جوجو المسكين المستشين. عمو اذا طلعت بواحد واحد اخو ناجح تقولون خوش رايحة نقلبي المين التسعة اخت العشرة ناجحة ان شاء الله. هو واحد ولا الله واحد، وعندك 3 اشهر تقريبا، يومين 3 وتنجحي. قولي يا الله. ليش فتحت هذا ال counter؟ الزيت هنا مش من هني، من هني الزيت هنا. يا حظك يا جوجو، مطبخك ما تندلين، دليل على ان 24 ساعة اطبخ. فلك فلك فلك، مو بصل والله، كل السم مال حمديه بعد البصل، دخيلك ربي. يما عيوني راحت، صار ساعة البخباعة نزلت الكحلة. خو هنا ما يدبوا عليك، هنا لا فلتر ولا ملتر، ضيم وضلايم، طالع وجهي هيك كبره. والله بالحقيقة وجهي بقد هذا الماعون مال القهوة بعدنا. ها هذا وجهي بالحقيقة، شوفنا بس القصة عدا القصة. ليش طالع وجهك هالكبرة، وجه الطبع؟ ليش ما تروحين لمصر؟ انا رايحة لمصر مرتين، صدق تحكين. الحبايب القديمات يدرن. وين الحبايب القديمات اللي شايفتني رايحة مصر؟ تكتب رقم 1 بالانستا وبالتيك توك. رايحة شرم الشيخ، اي والله، بس حرامات فاتتني ما اكلت الفسيخ، اريد اجرب الفسيخ. خوش فاتتني وما جربت. رايحة عن شرم الشيخ بس ما رحت الاهرامات. اصل حمديه رايحة قبلي للاهرامات، قالت لي لا تروحي اصل حري، قلت لها okay. اي رقم 1. هاي الحبايب قديمات وياي باعن، والله انتم كلكم قديمات، فدية الحبايب. الا العيد اليوم بالامام. اذا قبلت حمديه نروح، ايش عندنا؟ خلينا نروح شوية نذكر الله. ايش بيك؟ بس باعن شنو من بصل؟ وين هن النادرات اللي يسوون 5 6 رؤوس بصل وعيونهن هيك عيون الصقر ما يتاثرن ابد؟ وين النذل؟ شلون بس قل لي شلون تتحملن؟ اشوف القعطات يتسمم انا بالبصل وحفره للدولمه، هلبت لعينهن لمعت دمعت، طلعت لها قطرة دمعه. ضيع يما عيوني راحت، يما عيونها تموت، يما عيونها تموت، تقتل هاي البنية. يما راح المتزوج كله، راح ال concealer راح، لو خفنك خاف من عندهن. خل احمسهن على السريع، هاي دقيقتين تستوي الدجاجة، دقيقتين ما تطول. قلت خل اقعد شوي ارتاح. وجه خلصت. ها تعاركت ويا زوجي، واقفة خل اشوف عمي وباوع العركات. تعاركت ويا زوجي وقلت له حقيرة ايش راح يصير؟ قلت له حقيرة شنو حقيرة؟ حقير قصدك شنو ايش راح يصير؟ يقولون العين هي تدمع. اوقفا خلينا نشوف. اي هاي احب هالسوالف. اوقفا بنات، وين راح ما دا لحق زوجي اليومية يقشر قونيه بصل. هاي عينه تصير قوية، عيون الصقر. هيش اوقفا خلي اجيب كلينكس سخان. اوقفا عيونه راح شاطر. راح المكياج كله راح. يقولون لعيونها تدمع، غير اقراها لعيونها تدمع من البصل تغار على زوج. صدق حوايب يا غار عمي، من يوم شفت شيء لا شايفه الرجال لا اعرف وين هو، كيف الزلمة كيف من صرت ويا كان، لان كان من يسافر يوميا انا طقيتها على بالتليفون. ها علينا شو تاخرت بالريت، انت وين؟ صور لي. ها تتباوع على الحلوات ها شفت بتباوع على الصبايا. ماما موبايلك، اريد اخبر حمديه. راح تجي؟ اي ادري، انا احتاج منها فد شيء. ماكو، فاتحة live، فاتحة live. لا، مو واتساب. ها اي فاتحة live، لو بالواتساب فاتحة live، انستغرام. لا. ها. اي ما عندها، ما عندها، لا، رصيد رصيد. مو هو فاتحة live. 60 دقيقة بس. فاتحة live الحبايب يا حمديه، حمديه بيش حقي الحمديه، آه الحبايب number 1 حمديه، عليها حمديه تسودني. وكم بنات بالضيم بالحقيقة يما يما، لا يما، لا، مو فطور، هذا غدا. ها روحي، هذا ابو التيك توك اذا اشوف الطفل لا اطقك block. يا ام الساكنة والجهال، هسه راح تجي حمديه، هسه راح تجي. تحبون حمديه؟ تونس يا تونس وش. الا اقول الحقيقه، ترى هذا. ها لا تتمرنين وانت تتنمرين، تقول لا تتمرنين. يلا يلا حسين حسين، الزلم تحب هذا الصوت بالبيت، هذا الزلم والعمات بعد ما يحبون هذا الشيء. يقول لك خلصت بطل الزيت. اعرف وحده من العمات حبايب بطل الزيت بالكنتور ويا الملابس لافته. تتذكرون من سويت هذا ال reels من ضميت اني بالكنتور؟ لان انا شايفتها تضمه بالكنتور، تلفه بعبايتها والبطل هيك. هذا مو هذا، شوفي شلون تلفه بقى. خليني امثل لك، تعالوا. تجيب هذا البطل، انا اخذت من عندها الفكره. شو تسوي؟ هبده هيك، هبد هيك. هاي اعرفها، يعني ما اعرفها شخصيا. هيك تسوي، هيك وبالهدوء، هيك بين الهدوء مالتها، حتى شنو؟ لا تشوفها وتطبخ. كل شيء ولا بطل الزيت العمه، كل شيء ولا بطل الزيت. اخذي مالها واخذي حلالها، بطل الزيت لا تتقاشين. خلصا بطل الزيت، شو تقول؟ انا بطل الزيت يبقى عندي سنة ولا سنه. بتقول لي ليش تقول؟ انا خلصنا بطل الزيت، كروشات كان وصلت للستار، عوفن الاكل. بتقول لي ليش تقول؟ نجيب من برا، نبتلش على عمرنا، مسويات سحر للرجال وجيب لنا اكل من برا، طاقاته بسحر. خوش نسوي اكل بالبيت ونهبتن الزيت، كان شو نسوي؟ نموت. هي القمر عالم وصلت للقمر، نموت. اللهم كان هذا السحر فابطله. وين العده؟ خل اجيب العدة واجي. شنو تجون وياي؟ خلينا نشوف تريزا وين. تعالي، اكو جناين تخبث لو بيتها وحدها تصير اقتصاديه. لا شنو تخبثها؟ كل هي الصحة هم مريوده. شلون يخبثها؟ هي ال finger غير تخلي له هواي زيت حتى يقرمش، الفلافل بدها كومة زيت حتى تقرمش، الكبابات ما يراد لها زيت. كان الفلافل شلون تقليها؟ الكبات امهات كبه حلب شلون تقليها اذا ما تملين الطاسه زيت؟ ادري مو البطن يعجل. كان هي شنو ليش تخبث؟ كانت شنو يريدن راحة الراس. اكو بهن حياي، اكو شنو خلية قلبت، اكو بهن حياي، بس مو الكل. هاي بطلة الزيت قضية عالمية، يعني مو وحدة واثنين. هاي منذ زمن بيبي تو بيبي تش ولا هش بشن. يا قلبي يقول لي اشرف وحده بالتوك توك. لا والله هواي شريفات، بس خليني اجيب العدة واجي. دير بالك على الجدر. خوش. ادري هسه الزلمة من يجي ويلقى كل ريحه بصل شو يقول؟ مين دورها وخذاها؟ صوص عنبة يا قفاها. اكل من ريحه البصل بعدها متناثره في كل زمان. بصل مسموم هذا. اكفن وين دورها وخذاها؟ فصوص عنبة يا قفاها. ما دورها، وين دورها وخذاها؟ فصوص عنبة يا قفاها. اكفن ناخوه يمه، لا تباوع هنا عليك الله. الحامل لا تباوع هنا، انا مش مسؤولة عن الطفل اللي بيطلع، انا مش مسؤولة. تريد تعال نباع هنا هذا الفلتر مطلعني روسية رغم المآسي، رغم السخمين واللطمين. حساسية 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 كلش قوية. يمه يمه، سد الكاميرا، سد الكاميرا. ايش بيك تبان؟ عمي روح شوف انا ايش غاتشه. بس حمدية يمكن تدق علي تقول سوي نداء وانا مسويت عدم ازعاج. حمدية سامحيني، الحبايب هم. بيش ما بيش كبرن منا كبرن باعن. ما تسوي filler هيك سوي باعن. صار هواي مسوي filler عادي عادي، بس ما له خلط. بس شو تسوي؟ احمر خدود، اهم شي الخدود. وين اليوم ماكو؟ خلي حمرا وامسحها. اوقفن وين دورها وخذاها؟ فصوص عنبة يا قفاها. وين دورها وخذاها؟ فصوص عنبة يا قفاها. يمه لا تباع. امهاتنا نستوبس يمكن كل شيء ما مبين لنا. انا اعطوني وراحت عيوني من البصل. دخيلك ربي راحت عيوني، راحن ربي روحن. افتح انت شوية هواي. راحن عيوني وقران بنات، راحن نبقى من راحن نحرق. اوفر نحترق نحرق. يا ربي يا رب ما فيش بصل من المباصيل. هيجي حقد والسب ما شايفته عمره وحياتي، هذا الحقد والسب ما شايفته. يلا فضي فضي. وقت نصير بالتطور بعد البصل ما يحرق. اقفل هنا زين، هنا فضينا هنا. اقفل اقفل بنات. شنو من حمرها؟ زين بنات هسه؟ لا صوت والحمد. بس انا شفت انت تعالى انا وحده بس. تعالى اوف وينها راحت؟ حرامات. هسه اشوف وياك شنو. راح اغسل وجهي صدق بنات، اغسل وجهي لو زين، اغسل وجهي لو زين. قاعد تسقي الزرع. هلا واخرب بال powder. okay بعزز شو مسويه بغراضه بس بعد. كان نفسي اعرف قد ايه حبتني وفاكرني ولا خلص يا غالي نسيتني. من يوم فرقنا وانا بشتاق ليك، جربت بعدي ازاي قدرتي تفوتني. هم اكو ناس بعد تحب بنات. شو احس صارت سالفة الحب قديمة، عود واحد يحب وهاي ايه الصدق بنات. عمي لا تحبن الزوجة تقليدي وروحن. عم اعرف وحده صار لها 5 سنين وياه، تالي ما تالي هسه انخطبت الغيرة. والله شنو انا احبها، دروح اخطبها. ها متردد، خل اخطب المشاعر. صاروا يترددون يخطبون حتى لو يحبون. جات تحبها وين دورها وخذاها فصوص عن قفاها. خوش والله حرقت قلبها هاي السالفة. 5 سنين وياها ويوميا رافضت لها خطاطيب ومخلصه ماجستير ومخلصه بكالوريوس، يعني بعد خلصت اهلها يقول لها يلا هم يلا بعد تتزوجين. عمي روح اخطب. ها متردد، اريد اخطب مشاعري، اريد اتاكد. صاروا يتاكدون مو يجون يقمزون يخطبون، يريدون يتاكدون ويفحصون المشاعر. وتالي ما تالي البنت انخطبت هسه قام هيجي يسوي اريدها شوفوا لي حال. كاش اهلي يقولوا له عمي شلون نروح نخطبها لك، هي غير صارت على واحد. لا ما اريدها اسوي لي شعركه، اسوي لي شيء. بس خلت اشوف شلون تريزا شلون قاعد تسقي الزرع. كان نفسي اعرف حبتني. بينا زرعتين ورايحات ميتات. هاي هذا شغل تريزا. كان نفسي اعرف قد ايه حبتني. وينها؟ كبدني ولا خلاص يا غير نستني من يوم. شفتين هذا شغل تريسة، قاعد تهز تهف بالزرع، قاعد تهف بالزرع ترش. ها قاعد وانا من نص البصل عيوني محروقة. عارف فقيرة، شلون تعرفون فقيرة من هذا الشيء؟ انت تقول شلون واحد فقير؟ اختبرته من هذا الشيء. هاي انت وياي 24 ساعة باللايفات. عفوا بنات بس شوي، شو هنا فاهية الإنارة. عفوا بنات هسه جيت، انت هنا زينة بس شوي، بس هنا ها هي هيك زين. ها هي خلينا نقعد شوية نرتاح. خلي بهارات واقفة حتى الكركم خلص من ورا الطريق. شو اخلي هسه؟ اقول ايش ناسي؟ ظلت كركمات، ظلت سخمانات. عفوا خلينا نخلي نوم بصرة مطحون. بنات نوم بصرة مطحون خوش. جوجو طلقت شيخ ونطوني الغايب والحاضر، اخذت ام زوجي ومكاجي هم بس جاي يضربني. شنو هذا؟ عفوا طلقت شيخ ونطوني الغايب والحاضر، اخذته خوش طببناه بالجيب. ام زوجي ومكاجي هم بس جاي يضربني. منو مكاجي؟ مكاجي هم بس جاي يضربني. ام زوجي شعيشتي مو طلقتي؟ ام زوجي بعد شو تسوي؟ هم بعدها. ومكاجي يعني منو؟ يعني زوجي هم كان يضربني، هم بس يضربني. طلقتي كاش عندك يا ام زوجك ورجلك؟ عدلي التعليق امي. عدلي التعليق مع مستشارة العلاقات الاجتماعية جوجو. باد. نوم بصرة خوش. نوم بصرة شوية نطقه حتى حموضة شوية، خلينا نخلي كاري. خلص الكركم من ورا الترند. يلا. ايش راح يخلصني؟ راح تجي بنات وانا بعد لحد هسه الصوت اكو؟ راح الصوت بالسليم. نداء مو من يدخلون لازم نداء، ما يدخلون. حمديه بالباب. جوجو خطه حاجبش okay. على مود البث ترى تخلي مكياج. اي على مود شنو اخلي مكياج؟ انا نخلي لابويا يا الله. ترى بس من اصور لو تعال بث، لا عبالك 24 ساعة مكياج ومزوقه. لا والله اباد. بس على مود شنو حتى تشوفني حلوة اقنع العالم. شو سوى خيي؟ ثقة صفر. خل اجيب هاي احط الحاجب واقفة. رجع اي خوش، مو حمديه اتصلت جاية بالطريق بنات. واقفة. خل احط الحاجب. كان نفسي اعرف دي حبتني. شو مو مال حاجب اهو عوفنا بنات، اعتبر عنده حاجب. حسس روحك انه اكو حاجب خوش. نفسي اعرف بنات هذا وين يكفيني؟ واقفة خليني اروح. بنات هذا شلون يكفي؟ ما يكفي. بس هذا ابو التيك توك يقول لي شنو هذا البخار؟ سوي التمبل. كفو ينطح كفو. كفو ينطح كفو. خل اوصلها شيء حلو اليوم يمي diet. هي مو مسويه diet؟ جوجو انت حمديه يمك diet، اذا ما خربت عليك شي حمديه. عفوا خل اوصل هاي اللقمة اللي محشايه كريمة وفوقها كاكاو. تقولن خوش وريحان قلب جوجو. جا حمديه يمي واقعد اني اسوي هاي الحركات؟ بسيطة الخباثه تايم. عفوا عفوا حبايب. عفوا شنو عياني؟ قليتي؟ لا ما قليتي، راح هسه راح اسلقه. ايش عباش برج الاسد هذا؟ ايه شو بس انت تحكي صدق والله كلامك صدق بنات. برج الاسد مثقف مو مثقف، لو انا مثقف ولا ايش عباش بس دائما تلقيه هادئ منعكف مو اجتماعي. بس اني بالغلط يمكن برج الاسد، يمكن انا برج السرطان الا دقيقتين وامه ما تحملك وخلفتني. خل اوصل نوب حتى اللبن ما ضامته بالثلاجه. اي احكي تقول اللي ذكرني ايش بيشن؟ اللبن الشرب ذكرني مسويه دايت خطيه، لا تدزين الا دز بسيطه. هلا خلي اللبن بالثلاجه. جوجو جهالك كبار، ليش ما تخلفين؟ خيي سكتوا، خليه كلها تصيح خلفوا خلفي، بعد ما راح تخلفين بعد كم شهر. خلفي جوجو. هو شو اخلف خيي؟ شو اخلف؟ ما تقولي لي شو وقت اعيش واخلف؟ كان ابن اني من يجي اصير عيوز، شو وقت الحق يا ربي؟ هذا خطيه انا اكبر وهو بعده بالابتداء بالمتوسطه، اصير عيوز. هاي بيا حيل ربي. والله انا هم اقول خلي اجيب واخلف، بس بعدين من اتذكر الواق والويق والحبايب انت بحياتي، شلون راح اعوفكن؟ اذا صرت حامل شلون اسولف وياك؟ ال baby قام يحبي، اسم الله عليه حبيب قلبي. لا تخلفين. هي الحواجب تكوتك، لا تركزن، لا تركزش عشان ما تهيصش. خوش عليك الله. لا خطيه، لا توصين الحمديه الا وصل عاد. انت اللي حتحب الحمديه اكثر مني. وين الموبايل؟ اوقفه. لا ما وصيت، اطلع لي موجوده. خوتوتاس بالقران يوم يندل مكاننا، والله العظيم بنات طبعا. هاي اقرا المندوب قام يعرف، هو يجي من وحده بعد تسع. صرنا حتى اسواق ما نروح، ما تشوف ان كروشتنا كبرت، لا نمشي لا نروح. الاكل اللي هنا المخضر، العدس، الفاصوليه، كلها للباب. كنا قبل نروح نتمشى، نطق العصرية، نلتهي. هلا وصل ما دام نص السعر. وصل هاي دونات، اوكي دونات جاي حمدية مليون. يلا اتمام الطلب. okay. وتخيل احكي لي اني توني اتزوجت، ما صار لي سنه، وحماتي تلح على زوجي تقول له شيلي مرتك ما ناوية تحبل. يمي صايرات حنيطات، على اساس هسه اذا حبلتي راح يصير هو وبس يم عمته. بس عمي كله يعني البعض غير يتصيدون بالماء العكر. وليش عباك راح تخلصين خيي؟ راح تحبلين مو ما راح تحبلين. جبتي بنيه، يا شو مرتك تخلف بنات، ليش ما تخلف لها وليد؟ خلي تخلف وليد على ال40، لا تعطي مجال. جبت البنية الاخ، يا خي خلفت مريتك كلها بنات، دخلنا نطقك ونزوجك، والظاهر ما منها هاي خلفه مال ولد. شاد اوغلو اذا ما ينحمل اسمها ابد ما راح ترتاح. اي والله ايش بيشن؟ سألني اني ليش عباك تخلصين؟ واذا ما حملتي سنة سنتين ثلاثة، هي شو لها علاقة؟ رجل ومرته، ترى ما يصير هي شيء. تدخل هاي بالخصوصيه اباد ما مقبول، اباد هذا التدخل ما باد ما مطلوب. وكان هم قاعدة بالمطبخ اطبخ، كان احنا ايش عندنا غير الطبخ والنفخ؟ لا عبالك المظاهر خداعة. شوفين النزاكه والها، كنا نطبخ ونسوي التشاريب وناكل هيك، والتمن تخليه عليه سمشاي وتهفيه هيك وتاكليه. ولد بالبث ايش عنده هذا الولد؟ وشكو ولد بالبث ايش عنده؟ اصلا حتى هذا مال جوجو store، هذا page مال ملابس، هذا page مال محل، يعني مو page عام وبمحتوى عام. هذا ال page شنو هذا ال page؟ نبيع بيه ملابس نسائية، خوش بجاي هاي سوتات فساتين. ايش عنده الولد طاب البث؟ والله التيك توك مفضوح من يوم يومه، صفحة عامة وياها اللي طاب طالع هنا مصر والسعودية وسوريا والكويت، تلقى هنا. من هي سوريا تكتب رقم واحد، يقبشني الجوعان. الله السوريات غير هسه راجع على رجلها، يقبرني الجوعان، جوعان يقبرني على ابرتين، يقبرني الجوعان. اقوم اسوي لك اكل، تريد الفتوش وبابا غنوج، مو بس هيك راسا اكل، لا بابا فتوش وبابا غنوج، واعمل لك الزعتر واعمل لك الحمص. اي اصله طيب الحمص. خوش جوجو جوع بلوع. ايش بيك هم بس تاكلون؟ مو هيك الساعة تغديت، ايش بالعجل جعت؟ البارحة الزلمة قبل رحت الفراس ونام تعبانة، مرة تعبانة، يلعب شلون واحد تعبان شنو يسوي بحياته؟ قبل لا انام سويت الجهال اكل وسويت له انا اكل، قلت له تريد اسوي لك عشاء؟ قال ابد ما اريد، شو اسوي العشاء؟ خوش قلت له خوش، اذا كلش الجوع اكو فواكه، اكو حمص، هاي معلبات اكل. تقول لي okay. شو هاي فطور خليت راسي على هاي، شو يقول لي؟ اقول لك شو انا كني جعت؟ قلت له شنو هاي؟ كان مو قبل لا انام قلت لك. اقول لك الزلمة ليش تاخذ عني اسمع؟ كان مو قبل لا انام قلت لك تريد اكل؟ قلت لي لا ما اريد. ايش طلعت افطر وخليت راسي وفرشت اسناني واريد انام، شلون؟ غافل منا منا. عمر كان شف راح هو خطيه طاق له باقلات ونايم. كان هاي لو السورية كان هسه راسه يخبرني يخبرني جوعان ابن عمي جوعان، نعل ابو النوم. اي والله قومي قومي تهف سوي له حمص. اي بس هي شو تسوي له؟ منعت حمص فتوشو بابا غنوجو. احنا وين يفيد؟ يريد هاي الكباب، قال له كباب وكبه، كبه وكباب وهمبرجر. اي والله كبه وكباب وهمبرجر يريد. وين يفيده هذا ابن عمي الفتوش وبابا غنوج؟ هذا ما يفيدك. اي قال انا بدي فتوش وغنوج. احنا وين كنا نحكي؟ نسيت شنو رباط جوجو وسوي له عشاء وترقص له. شوف وش انا مستحق شوفي شوف بابا غنوج وفتوش. الله يساعده الرجال خطير. ايش بيه الله يساعده؟ تصطاده بالماء العكر. مو قبل ننام قلنا هسه انت الواحد يبتدي يحكي كان بقلبه، لو لازم مثاليات، لازم اضربه مثاليات، اي لازم اقول كان هيك وهيك. يعني شو نسوي؟ رحنا سوينا عشاء، الرجال ما قبل يتعشى، قال له عيني قول ما اتعشى حتى ما قال ضميلي. زين انا بهالحالة شو اسوي؟ اقعد؟ قلت لعل يا رب يقول اريد اتعشى، وين الله ويقول اريد اتعشى، يا رب يا رب خلي بالك الله ويقول راح اتعشى. اظل قاعدة هيك الليل كله. شاشني شاده محرك مال بسيف، بس انا ما راح عندي دوام من الصبح واجي شغل وجهال وضيم واهر. شلون بالله؟ يعني هسه تنهيجي اذا رجال قال شن لا انا راح انام، تفز الساعة 12 تروح تقوم الكبه بالكبه والهول. عمي شنو كان زين كلها عبدة النسوان ذا هيك. يشتغلوا سوالف عافية كفو. بعد من هاي حمديه وايد تاكل. صدق انا راح اسوي شعرية. عفوا اسوي شعرية انا. ما اكثر شي راح اسوي الشعرية. اي يقبرني جوعان ابن عمي ابن عمي. لا بعد الراس هاي قليل. يقبرني الجوعان يقبرني ابر. زين انا جابها على هاي هسه حتى سندقتي صار عندي شلغلوغ. لا والله ولا عندي لغلوغ، بس هاي مو شوف ايش لابسه باعن حجاب اميره ضاب باعن هاي هيك هيك. اكو لغلوغ لازم يبين هيك، غير يصير لغلوغ مال هاي والزيت بنات اكو، بس من تحصريه بالحجاب يصير. يو جتي بويا جت العيطه، بويا بويا باع راح تجي تلعلع علي. سمع سمع فتح الباب جايب الحيوانات ما تتسخر بغبغاء وكلب. كان من هسه كان واحد منهم فتح الباب. راح تجي بعد هاي بعد لحد هسه اللي مسويه اكل. شوف انا العيال ها يا غايبني ما تسأل أحبابك اللي يحبونك ما ينام إلا عيونك. ها بنت حمدية؟ وين؟ يا تعالي شوف انا الفرخة شو مسوية بوجهي. هاي شنو الزيت لهنا؟ هاي شو مسوية؟ بس امهات التوك توك الانستا امهات التوك توك ما يقدر يشوفه. وكم باعن؟ وكم باعن ضيمي خلي المرطب كله هنا باعن الكحلة. انت بس عن ضيمي امهات التوك توك ما اقدر اطلع زوزو. وكم بس باعن المرطب باعن الحمرة باعن الضيم. يما جتي بويا. صدق تحكي؟ ليش؟ قاعدة معذبة وخبزتيني. اي وجي تعالي الا تتغدين يمي. اي بعد التكتك تمتك والتكتك. تعاليها بعد قلت لها والله قلت لها راح تجي تقول هاي شنو؟ يعني اني الصبح ايش متريقة توستاية وعليها جبن. اي وانتظر 5 ساعات. ما تشتمي ريحة الطبخ والنفخ. انا اشتميت بالممر. ها اشتميتي. متأملة انه اجي القاه خلاص هاي خلاص هاي بس راح اقلية وبدي اطبخ التمن وراسا بنتغدى. روحي غسلي صلي بدلي ولا هسه بيش ساعة؟ 2:30. بس 2:40 دقيقة الاكل على النص ساعة. روحي يلا بنات شوف قدها وقدود. اي روحي. شوفنا تعالي شوفنا الكشخة، خلينا نشوف كشختش. تعال مع كشختها بنات ما عين. هلا شلونكم عيني؟ تقبلون جاية من الدوام تعبانة وعازمتني هي، قالت لي ابد انا المعزبه اليوم تجين. لا مو بد وتاليها اجي القى بعد زنجاج قدوته. شو لا قليل. لا صدق خليل لو محمد انا يمكن هاي دجاجه كاملة بس منزوعه العظم. مش هاي الحليب. لا شوي شوي نشارك share. حتى النوب الاكل قليل بالضيم بالضيم. انا ردت اروح لبيتي بس قالت لي لا تعال خلي اشوف 10 دقائق. اي. عمتي كان اليوم. يلا خلي اشوف. اي حبيبتي. حبيبتي بعين. بعينك شفته حيايه. يقولوا لي النظارة كلش حلوة، هاي من جوجو ستور تدرون منو؟ انت لا تجي، لا تحوصين لا تحوصين، راح او التيك توك يقول لا تجيبون الاطفال بالبيت. اي يقولوا لي ايش قد حلوه. غير اوصل package هسه يقول دقيقة تذكرين. لا تذكرين، روحي روحي. والله بدي اوصيلي شغل يخبط. لا هسه عندهم بشكل تجيني اسمه ساكورا بعد اطيب والله. انت مو يعني عندك هذا ليش تعيدين؟ اخذي ساكورا. يلا العب وين ساكورا؟ لا تحكين بال package سيد طلع لي. اوف بس لا ما عندي شعرية بالضبط، اذا ما عندي شعرية هاي رايحة مزوقتني مستغلتها امها بالبيت قاعدة تتزوج. هسه جوجو انت تدين الجدر حتى يستوي على البخار بس بعد تريزه بعد لحد هسه قاعد تسقي الزرع بعد. ترضون هي الحبايب؟ بعد ترضون هي؟ تعال انت يعني بنات تشوفها قهرة صار ساعة.